nama yaada isaanii bira kutee nama yaada isaanii bira dabre yaada isaanii faalleeyse AI'dhaan gartee kaan masqala irra kaayan kaan fedhan dubartii fidanii gartee isaa dhungatufaa fiduu ta'an amma maaltu dhufuu ta'a beektaati xiqqoo booda sheekticha isaa gartee dubartii dhungatu sheekticha isaa dubartii harkarra kaayatee deemu abo sheektichi kana ta'e kunoo laal kana duraan ummata irraa dadhabne si galee kana duraan ummata irraa dadhabne kunoo harka ta'e waaqaasa laal kunoo intala qullaa tana gartee harkarra kaayatee deema santu dhufuu ta'a maaltu jechuu ta'e isaati izan dhaloota kana waa meeqarraa baraaruun barbaachisa dhaloota lafaa ka'u kana waa meeqarraa baraaruun barbaachisa ka kute abba ka umrii isaa 35 40 gaggara galtee dhaamate kun dhaloota lafaa ka'u kana akkami adaba barsiifna akkami naamusa barsiifna akkami xabiyaasaa kana gartee jijjiirra wahiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh وبلين رب سبحانه وتعالى قال لنا أجا والحمد لله ربي نجا ولتنودي بس ربي سبحانه وتعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله جي فدنا ربي ملئ فدنا تينيان واتكد لغن دندينيو إمو ربي سبحانه وتعالى إرتنو غرغارو ملئ وانغونو خيست ربي سبحانه وتعالى المنا ما خنا أميتي قرر خنافي إجا خنافي الربط تتولشي هدي تتولشي وايدون تولشي هدين تنكا واجو فقرتي والكتا استي بافتو قده ونين نما تنقرتي شورا قدا تبتي قلبين جاچو ijjitun dalagaa qabdi gurri dalagaa qaba arrabni dalagaa qaba yaa jara keenya فيا عباد الله أخرج البخاري ومسلم بخاري في مسلم أوديسن في صحيحهما كتاب ثاني سيا خيزت بخاري في مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث أبان هريرة أوديس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وانجير كما ربي إن العبد لا يتكلم بكلمة إن العبد قبرتي اللين جتشو قبرتي اللين قبرتي ربيتي اللين قبرتي ربيتي اللين إن العبد لا يتكلم بكلمة نمني توكو قبرتي توكو ندبت جتش توكو من سخط الله والرب سبحانه وتعالى دلن سيسو يعني يغضب الله ربي سبحانه وتعالى وان دلن سيسو كإني موغرتي نما خفلچيسو في جو كإني بيكمو دا في جو كإني وان انتاني وان الدادا خنا دبتو حانمني نجالة فوانا الدادا دبتو إيقا إن العبد لا يتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا قد انتر رنقمني قيسيتنا ميزان الرنكيني الربا ساخنا ميزان الرنكيني جتش دبتو خنا ميزان الرنكيني ودوتيان نمتا خيسا يسر راقياو ودوتيان نمتا ساخنا خيسا قياو اتماو يادو ودون دبن وايادي مبيخو ودون دبن تيادي مبيخو واني سخيسا رفي دربا وانا مبيرا تاينا قرر ومقرتي ايقار كباتي بود جيري فتو متى بيا كسيك ابو جير جرجرا من سخط الله والرب دلنسيس لا يلقي لها بالا قد انتران كم نينخن
تهوي به في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب هنقبها في إيات تقرتي بدخلت دربما جتشسني بدتا خيسة تسدربا بها في إياتون بين المشرق والمغرب يجون تبامت إبدا خيسة فقيستي هنقبها في إياتك خيسة هنقبها في إيات تيجو جتشي توقو خيني قرتي دان تاران قمني خيني ياني إذن نمني قرتي هاسوا بربادو نمني وادو بچو بربادو نمني خيري دو بچو بربادو نمني ولدتي نما أرارسو بربادو نمني نما جدو دو بچو بربادو نمني نما تياسو بربادو مال قدو قبره وان ربي دلن سيسور رافقاتشو قبره وان ربي سبحانه وتعالى دلن سيسو تا إنم بين ديرو مالتو ربي سبحانه وتعالى ربي خينيا قرتي دلن سيسا إمبيخ إلا قرتي هوا لبوسا را دبچو ملي إلا فإنا لبوسا قوتو راف دبچو ملي إلا فلوري دميسو راف دبچو ملي إلا فيوي قرتي نمني الدونا نالالي مالك أركد راف دبچو ملي هي هاتا دبين الدو خطر وهذا زمن الآخر زمن الآخر نما قرتي نميو إفي متاساتي في دكتورا متاساتي في قرتي وام فدا إفي في مرتيسا متايسيتي في وام فيت قباتي دبتي نمو وام فدا قرتي وام فدا سوا نمو أنجلي قرتي إسارة دبتا أنجلي خيدرة تاسوني بيتامي أكنا نامولتا خناكي جيتي وفتا خان اللين خناكي يجي اوفا ايغا يادا خيغرتي يعني خي خنهت يعني نما برالين غربرات يعني خيو سمين تي خومت برا دبوب سيغلا اكمي كي يخسمين نجلن ديمنين انتات چرا مالتو دفا الرباط دفا ديمي غرتي غندومت ديبتي ديمتي غرتي غسومت ديبتي ديمتي غرتي غربرا ديمتي هنگا والكفرسيسو يجو نما يادا ساني بيرا خوتي نما يادا ساني بيرا دبري يادا ساني فالليسي اي دان غرتي خام مسكال الرخاين خام فدان دوبرتي في دني غرتي يسارون غتوفا في دوتان اما مالتو دفوتا بيتا دي تقو بودا شيخ تيچه إسا غرتي دوبرتي دونگتو شيخ تيچه إسا دوبرتي هرکر رخايته ديم ابو شيخ تيچه كانته خونو لا خانا دوران امت راددم سيگله خانا دوران امت راددم خونو هرکته واغاسا لال كونو انتلا كلا تنغرتي هرکر رخايته ديما سنتو دفوتا مالتو يچوته إسات إذن دلوتا خنا واميك الرابرارون برباچيسا دلوتا لفاقو خنا واميك الرابرارون برباچيسا خوته أبا قومري إسا صدومي شاني أفرتمي غرغلتي رامته خن دلوتا لفاقو خنا أكمي أدب برسيفنا أكمي ناموس برسيفنا أكمي تبياسا خنا غرتي جيرا جئے نمني خوني تيادو قبا دلوتا وما أركي ياسا وكنتاني دلوتا وام متا خيسا جيرو غرتي وسيتو مغنقو وام بالدي خيسا جيرو غرتي آننته ديمته بشام بوروته تليلته مالي أدانين بيخو امني سلا وام بورو دا غرتي فرا غنق ديسي انغيسين تليلتو ايغا الإناء ويلكا وانسي خيسا جيرو غرتي أول بافتي جچو ويلكا وانسي خيسا جيرو غبافتي نما يوان أني ساتنا خيسا جيرو جبا دلنسو يوان تكوني جانغرتي ورابلو دكان إسام واني تاني فكان إسام من تكشو كانت يا أخي دي سفرة فعلى المسلم أن يهذر المعاصي
نمني مسلمة ما سيارة فقاتشو قبنا والهوى والبدع هوى لبورا دليرا هوى لبورا ما سيارة بدعة فقاتشو إذن إن العبد لا يتكلم بكلمة أي رجلا كان امرأة رجلا كان امرأة ديرتي دبرتيتي من سخط الله والرب دلا سيس لا يلقي لها بالا يعني كلمة قبيحة قبيحة كلمة قبيحة جتشفو كتا ما ألقى لها بالا تهوي به في النار جهنم تسدر بيتو أبعد ما بين المشرق والمغرب هنقبها في دياتك كت جهنم كيس يوسف فقيست بها في دياتك تبطل دفقومت بها في ديا بكادون الرابات وبكادون تسين تيجون تبطل مسافات تباتي بوليس بالله عليك وي تبطل دفقورا بركنا يجرى رسول الله صلى الله عليه وسلم على حديث رواية بخاري مسلم جهنم كيس هنقبها في دياتك أنجستك كغرتي جهنم كيس غفغاچو يچون يا بوليسو دبي غرتي لافتو لالومتي دبي لافتو نمو مرقاني وان تاني هاسومتي وإذا كانت كلمة تشتك تهوي بساهبها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب فكيف لو قتل جتشتكو لا لبا مي حديث أنا قلتين تلي جتشتكو يو غرتي جهنم كيس هنگا بها في بكادون الرابات ورانگا دون تريدو تيو هنگستا كسفا جيس جتشتكو كلمة واحدة تك كلمة فكيف لو قتل يونا مجيس كم تامه أو سرق يو وان ما هاتي كم أو زنا يو زنا قد كم أو شرب الخمر يو فرشو دوغي كم أو أشرك بالله شركي أو كفر يو كفر أكم شركي يو دلقي أكم يو ربي كفر أكم أو سب الدين سببانا ما تقوف دين كان يو عرب سيكم إسلام متنا وسني ديفني جي إسني ديفني إسلام شيكوتي إسني ديفني نتو إسلام وفدا ما كلامه خنا ميزان الرخاء إلالتي جتش خنا ميزان الرخاء إلالي بالله عليك إسلام ما أنت شيكوتي تا علماء تيمتي إسلام ما أنت أتي دبفتة فرط دبسي فرطها دبسي كتاب نسدران جرو كتاب نفان الدادات نبانه دبسي كتاب إسلام ما سري سنكبر ديو کرتے شيكوتين غرب راسي وفت دبسي لكن إسلام ما أنت کرتے شيكوتين جتو تنا متجي تنا جي لفخاي دبسي إسلام ما سني ديفنه ماري سني ديفنه أكنا تانه أن ولي يسون کرتے خنو يامدا أن يسو گبره أن ماري كنته تنا دوران کرتے سخيسا وسخني کرتے دوران جرا كل لفا دبا ويلكا وما قبضو غنيت أنا يو خيسي جراتي أنا غنيت بورو يو خيسي جرات بشام بورو يو جرات بشام بورو سن غنيت بشام تليل يو جرات تليل غنيت ديمي يو جرات ديما غبافتي ويلكان بوكين كيسي غلطي بوكي بيته ويلكا غرتي واقبدته استاده وانا تشي خيسا جرو غلكفتي أبايه أكسي وهكذا أو سب الدين دين كان يؤرفس أو سب الله أما ربي نرفس أو سب الرسول صلى الله عليه وسلم يرجما ربي أرفس آية مياكم نما ربي دير خنا أرفس ربي سبحانه وتعالى أرفس رسولا صلوات ربي السلام عليه أرفس تفدي سابر ربي نجرت لولوكتين نجي أنجرات أنا قرتوات نياتي أباسي دنيا وستي دعي في
فلما زاغوا أزاغ الله جلنا تيدي في مالك تيداف قبي نساء تخلير عرق أجولو إداتيف لكان نساء الرفسونا إدافا كين جوف ميبنو إسان الرفسا ميبنو دنيا تنا ميبنو أقودوخا خجوس إيقا وكيف بالذي يسب الدين ويستهزئ بالقرآن دين ربي الرفسي قرآن ربي تكشناقل وكيف بالذي يسب أباه أباس الرفس مال جتات يسب أباه أباس الرفس إن من أكبر الكبائر أن يشتم الرجل والديه وليسب الرجل والديه يعني سابان هاي عجائب أبان علمي أباني الرفسة يتي سابان عجائب ديشو إني الرفسة بر يسب أبا الرجل فيسب أباه أبانا ما برا الرفسة أباسا الرفسة اتلاقيتما أبان قرتي أتي خكناتي نجون أباسا الربا إرى قدان أبانا ما الرفس هذا ما الرفس إيسانو في أخلاق نكون تدمير الأخلاق بك غندا براك أني خاتي هذا ما ريكون إلما با ما ريتي قرتي دابتي دوبرتينيس دابتي قرتي أفهم بالغ نما الرفس خديري دابتي أفهم بالغ جار سمان آري سبلو دابتي قرتي أفان قرتي هذا ما ريكون جينا ما الرفس خغندا براتي موك أني دعاء الله أكبر إميين كجو قرتي أيوتي يمو أعوذ بالله أني شوف تدمير الأخلاق أخلاق بدأ أبياسي بلليستي قندي توكوت أبياسي بلليس بيتكرر بيقرتي إقانسا قدانسا قدانسا الربنسا فرينا كمني أدبا كمني جزي ديتي باتي جاتي سيدي لنا كساني تات أعوذ بالله وكم كان ما رفسن أكمي تكنا مانجان أكمي تكنا نغرتي نمدو نكنا مانجان ميخ بجان ودما جوتي تساتيفو أچما بقى باتي جادي سيامتا جاگزي تاهي إني نو كساني سنه غلايچو مال أواس دفنه كنو برنو تو جزي يركابات لا جيري فچا مال جچا بقى اگز بودا عادي تاتي نورمالي ورا غرتي تيك توك سنجچو نورمال نو خلاص انجرتو يچو مال هو مال ياتي واكره مال غا خنو دفنه مال كبا خنو چتو كن مجاني أشيتو كن مجاني مالكا جنة غابكا سيغله أكنجا تدمير الأخلاق يعني ندو بغرتي أخلاقنا ما كانت دارا قولوا لكيت خاسو إذن وكيف بالذي يسب أباه أو أمه خبار رفسه خاد رفسه أبا سار رفسه هذا سار رفسه ميخنا مال الرايات دمياتي ميخنا مي قدنا أكم الرايات دا خنا مستقبل سا مال قوتا عمري ساتي مال جتا خنا خاتي قرتي هذا الرفس خابار رفس خارا بوچسو يوان غنم فين قرتي ناسي بيخا دولتي قوبي سينيك أوان دولتي تنرى قوبي سينيك سينجي مال نيرا قوبي سينيك أقرته ولما قالت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها يا رسول الله حسبك من سفية أنها قصيرة حسبك من سفية أنها قصيرة مال سفية جاول تنقرتي قبابدو هنغن مدبت قبابدو لا سفيان أي نعم قبابدو مال تنا قبابدو يت آية
dheeraan nama dheeraan jalaan baane gabaabaan jalaan baane ilma namaa kana kadheerate gartee kana muka baarzaafii jedhaniin waan gogogaa yoo inni qallaa ta'e yoo inni qallisee kun oduuf deemaa dhukkuba HIV qabe ja'a kana gogogaa gartee muka baarzaafii ja'a ka gabbateen karsama gartee kana maarra ja'a maallaqa isaatiin nyaateen gabbanne gabaabduudhaan tana ka gabaabaa akka geebaa ja'anii geebani beektaafi geeba buqqee gartee biyya teenya ka gartee hojjaatti dhugan gabaabaa san kana gabaabaa akka geebaa ja'anii indeessu isa duubaa ja'anii beek isa duratti hin jiru ani waan amma jeetan isa duratti sinumaan ja'anii deem isa dura jiiree dinbiratti hin jiini amata guutuu tiktokii fi feesbuukii fi maarree kana gubbaa nama arrabseeti abnaa'ul muslimiin warri yaa'ii dhandhaaruus warri as gubbaa wal nyaatuus warri as gubbaa wal arrabsuus warri as gubbaa wal kafarsiisuus abnaa'ul muslimiin hanga namni kun islaamummaa tana laata maali je'ee garte islaamummaa akka nama barsiisaa jedhan laa wallahi islaamummaa waan akkanaarraa bari'a jechuudha bari qulqullu islaamummaa waan akkanaarraa bari'a namni islaamummaa dhugaan gartee baratee dhugaan gartee itti dalagu adaba qaba naamusa qaba safuu qaba safuu eenyu nama barsiisa islaamummaa adaba eenyu nama barsiisa islaamummaa tanaaf innal yatiima yataamaan yataamaa abbaa dhabdee miti jedhan yataamaa jechuun nama adaba hin qabne jedhan ulamaa'in lafa kaayanii warri ka Abdallah ibn Umar sahabiyyun jaliil walaysa al-yatiimu man faqada abaahu jechuun yataamaa jechuun nama abbaa dhabee miti yataamaa jechuun nama adaba hin qabne nama naamusa hin qabne ka waan cufa asirratti gartee akka sagaraa isaatti waa cufa darbu bikka itti laallan gize emotional ta'ee dallane gartee fedhu kaan arrabsaa fedhu kaan akka fedhe godhaa yatakallamu bikalimatin jecha arke dubbatu jecha dubbatu kana miizaana irran keenya eega dubbate irraa sheenawu sabuu reefu maaliin jeejee laalaa jedha keenya hedduu takka rakkoo hedduu takka rakkoo maaluma hawaasa hawaasa amma gartee ummata gartee qawmii akhiru zamaan ummata gartee waan gaarii nama dubbatu hin caqasne nama waan faayidaa isaa dubbatu hin caqasne nama waan faayidaa isaa hin qabne bira guutu ilmi namaa jechuun xabiyatti nama rabbi rahmata godheef malee waan isaa faayidaa qabu taa'ee caqasuu hin danda'u laa yastati waan isaa bu'aa qabu taa'ee numan caqasne waan isaa bu'aa hin qabne waan yeroo isaa nyaatu waan yeroo isaa balleessu waan nama hamatu nama arrabsu innillee waliin dhuga itti muti ajaa'iba qabaa usanii waliin sheer godhataa jechuudha nama hamatu as gubbaa waliin yes jee gartee ililli sheer godhee laayiki godhaaf dilii tana waliin ni qaba moon qabu billaa aleek wallahi shakkii takka malee waliin qaba shakkii takka malee waliin qaba shakkii takka malee waa'ee hamaa irratti yeroo hedduu irraa dubbannee turre nama tokko hagartee nama hamatu ka'ati teeysee dhuga tu gartee teeysee dhaggeeffattee jechuudha ka duran dhaabban amma cal jetteetuma dhaggeeffatte ka ililliin darbine ka laayikiin goone ka sheeriin goone ka itti muudin jenneen dhuga kan jenneen usteetuma teeysee caqastu sheerii waliin qabda hama gartee sheektichi yookaa gurbaan gartee dargaarri geeysaa tokko kaasirra nama arrabsu kaasirra nama asirra hin jirre bikka inni jirutti gartee hamatu akka waliin qabdu beeyta sheerii daliila sii fida ragaa sii fida rasuulli salawaatu rabbi islaamu alee gaafa gartee
رواية دياء المقدسي نوديس دياء المقدسي حديث خنا شيخ محمد ناصر الدين الباني صحيح غده ابن حجر العسقلاني صحيح غده شيخ محمد ولو صحيح غده جبل علماء الجر والتعديل ابن حجر العسقلاني رجل دير عجائبه عجزت المرأة أن تلد مثل حافظ ابن حجر جير الباني علماء الدون قدتف ابن حجر العسقلاني يجون حديث قرتي سياف ضعيف قرد وكذلك الباني قاف إني دو عجزت المرأة أن تلد مثل الباني جان إيرك الباني قرتي دوبرتين دهو تدبت الشيخ محمد ولو رجال أجايبا أسري تنتي خابان فليسن جين إلا يو الباني تيمالي أسري تنتي أبان فده كتاسا ميدانا سا قرتي سوسوسو نمني دندن ينجرو نما قرتي مسلم قفا بحر المحيط مجلة أفرطمي تربة باس فوليومي أفرطمي ترب نسائي أفرطمي أفر كتابة خبراء خيني باسي هنگن قبو مسالاتنا كنا جنجلشي هذا هو الراجح جو فقه نمبر واني أصولا نمبر واني رجال في كل فن خجين أينو مقبل إنه هذه الوادي أدون دوين عالمني يمن شيخ محمد ولو علامة حديثا سيقول دياء المقدسين وديس وان جدوبا قافتكو جي رسولي صلوات ربي السلام عليه أكما قرتي عربني كن سفرك زي ديمو خادمان ديمتن أين فيني وجبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه عمر رسوله صلوات ربي السلام عليه أبو بكر الصديق في عمر خادم فرطني ديما خادمان ديما خيسان قدم كان دوبا قرتي ودو سفر ديماني مخا قدا تكو قرتي خقادسا رسوله فديسا صلوات ربي السلام عليه ديساني في سان تكوش فقاتني إرجما ربي مخا سنجلت تكو كيلو لا قده إسان اللي مخا جلا تيساني خادمني تتاني خادمني ساني تستكو تيسي إريمني خطين خنا مالو لنجان أبو بكر يخا عمر تكو لمن را تكو دبت صحابة إرجما ربي رضي الله عنهم أبو بكر لما فيزا جنة الدنيا رد أوميف ليس كما تقول الشيعة والريبدات يتي أبو بكر ربي فيزا قرتي جنة الدنيا رد كنف شيعا والريبدات يتي عمر ربي سبحانه وتعالى فيزا جنة رد دنيا رد فيزا جنة الأويف أبو بكر وعمر في النار جان كافرة مرتدي لا جانين خنا دوبا خادم نساني رفجر وان جان دوبا أبوكم قربان لمن لا تكوجي أبوكم قربان جي أكنا ما قرتي هريم نساء خنا ما قرتي منا سفر جروتي مي هريبا نما منا جروتي خرسي رفا هنگنا جي أبو بكر جي عمر جي روان لمن لا تكوجي اتي يو أبو بكر جي عمر ريدا جيفت عمر يو جي أبو بكر ريدا جيفت بس بالله عليك اسمع رجعك جولت قال دوبا قربان الربا خاسني ديميتي رسول الدكي إرجما ربي درو واهي نتقرمت كنوا أبو بكر في عمر راتو كوغرتي قربا حمتن خادم تيجرتي حمتن أبو كني الربا غرتي غندا الربا منار رفو جرا واهي الربا سفر رفو تنجرو خانا دوبتن أنجل مجان يا أخي نافع ديلين غرتي 2020-25 باو جرتي ديلين غرتي نوتي 2024 إيادن هنجنا ما همن إرّا قدا وان نتنا ما همن وان دلقن همان فد يا ورا سوشيال ميديا اسمعوني مين لقي فدا بالله عليكم لقي فدا متى خير رأي قلي خسارة نتخيس جير خنا دوبا قربا الربا خاسني ديميتي إرجما ربي را بدينا تكو غرتي خبزي قمنا شعير خغرتي غربورا تولفم دينا غربورا تولفم خنا نياتن سيغله خنا نياتن
دنفنوا في دي يعني الرسول برا صلوات ربي السلام عليه هيا جيجا الربا خاسني وان جتون أبو بكر في عمر السلام عليكم سنجان دنفا غرتي نوكيشي بدينا تنيانا خبزي خينيا غرتي تنيانا خبزي يعني جرف بياربا غربورا تلچني كيف فيجي دكي يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنجان أبو بكر في عمر دنفا غرتي نوكيشي خبزي غرتي بدينا تنيانا يعني وان جتون قتيد يتدمتموها بردرو دنفتنا قتنينيا التنيجين ديما قسم جينت وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سرد ديبسي دنفتنا قتنينيا التنسين جين ديبي تدبي وتكرركم انكم قربان خادم نيچو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ارجما ربي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنينجي دنفتنا قتنينيا التنسينجي رفتن يقولوا دنفهم التنقل هيديرو رسول الله صلى الله عليه وسلم مالتان جاني غرتي في غني دقن يا ارجما ربي برنوتي دنفت النقل نبر واتكنيان نبر ايسات النقل وانجيم بلهم اخيكما لا بلهم اخيكما فونو بليس غيسني تنقتن خجينم توكو خدغيفته خلمداي دغيفته اسيلچو جيلال اسيلچو اسميت بالله عليك دغيفته دغيسه توكوني عرفسا توكوني نيامتا خانتا ايتي اتموت اللي يول درباف شير لايك غوتي تيسه نما عرفس نما هيو توكو عرفس نما غرتي شيخه توكو عرفس استاذ توكو عرفس عالمه توكو عرفس يا رخين دوران درسي عربني واتكنا من غدو بيه يا اخي بالله عليك نما علماء توكو ديسي سيغله دراسات توكو ديسي نوما فديو يو عرب سيته عرب نمني أنبياء أفرفمي نوما جيرة نمني رسول الله صلوات ربي السلام عليه أفرفمي نوما جيرة عربني سن الجنو أنبياء قد ديبسي جرا نو أبدا الجنو إسان دابتني في ديبسني رسول الله صلوات ربي السلام عليه عرب سون ربين توكو لما ديبستي ربي لما جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه ربين كي يتوكو قومي يعني قرتي خنا يسني جيسا سيقاله بلغ ما أنزل إليك أتي وان قرتي جيرو أكب سيسي حواسا وان جيرو أغات تهيمي خفودا چيسو ربي ملي سيميتي سيقاله أبا غرسي چلو مومت إيقا غرسي چلو واني ما مخنا أتي فودتي فودا چوباتي وان نما علماء في نما شيخان نكون قبل ولكن مو غرسي بوسون حجاسر دابون ديرك اما غرتي علماء ديرك اما علماء اتي فرجون واتك اتي دك ابسيسو قف جي رب سبحانه وتعالى رسول الله صلوات ربي السلام عليه لست عليهم بمسيطر كسي ديرك ادات هم نام فرجيفتا هم يانكور فرجيفتا لا ينجر وني كسي التبليغ فقط دك ابسيس هيمي امدت لغاتي دو سيغرو امدت انتباتين بالله عليك لغات بدو بكسي دي ترف تيمي لغا امتا ونخن سري متي امتا علي سيني تيرتان كون سري متي جين مال جين لغات تيمي وانا قرت تيمي لغات تيمي اسلوبان التيمي امتا دي ديبدي قوشا قبارة دي ديبدي سيقال بالسترا قرتي قبا دابا ديبدي خيسي قرتي بالسترا غشين غاري متي إذن دوبا بلحم أخيكم عجين فون
obboleessa keeysanii achirratti gartee namni nama hamatu namni caljeetuma dhaggeeffate nama hamatu caljee nama dhaggeeffate lakki jee namni dura dhaabbate qofaa jalaa bee dhaabi waan akkanaa dhaabi nama gartee nama waan akkana jiini yaane nuti sirraa dhiisi namni jeen jalaa bee warri caljee immoo gabbu seenan hanga gartee kafuru takkatti digale waan ajaa'iba taaddaa jechuudha tagartee rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gaafa gartee talamadaa nama hamatu teeysee yoo caqastee sheerii waliin qabdaa jenna nama jecha kufrii dubbatu dhageeffadhummaas akaama lamadaa sii kannaa nama gartee jecha kufrii gartee nama kafarsiisu sigale kufrii sahaabaa arrabsu diin rabbii arrabsu teeysee dhaggeeffatte yoo duran dhaabbatin kufrii san akka jirutti warri taa'usan majlisni san guutuun ni kafra sigale majlisni san guutuun ni kafra أولئك النفر أمة قرتي لولا تبوك بهن خخيسة قرتي مسلم نجرو إسان كيسة مسلمات جر أكجرو بهنيتي قرتي بكتكاتا تاوجرا تقول فاول كئتي وانجي ما نراجان قرائنا ورغرتي قرآن قراوخان ساببانا إلا أكبر بطونا خنّي ورغرا غرغدتو ساببانا نيبر تانا درسا قونكو ورجو انجرو بيت درسا قونكو مالي فايدان كم درسا نياتو منياتي غرتي كتابة تي أسياتو وانجان ما نرى قراءنا إلا أكبر بطونا warri gartee way qaqqaraana jee wonni joon warra garaa gurguddatu sababanan wa akdhaba alsinan arratan kijiboon isaani sababa ergama rabbiti subhanallah wa ajmanu inda alliqa wa tajiyada deeman namni sodaatuna kasaanin jiru dila kana eenyu jechu jiran sahabaan jechu jiran maqaan rasuulaa tuqamee as keessatti maqaan rabbii tuqamee maqaan rabbii dhawanii dhageeffadhu qojollatti dubbii ajaa'ibaa gaddeemu jira maqaa rabbii dhawanii maqaa indoohin maqaa rasuulaa gartee dhawanii indoohin sahabumaan maal jaan kanneen warra garaa gurguddatu qoonqoo nyaatan gartee nyaata qorii meeqa fixan kasechuu bar wa akdhabu alsinan ummata kijibdu janiin lama wa ajmanu inda alliqaa waytajiyaada deeman sodaatu jihaada seenan eeysan amma gaa tokko lafaa ol keeti wallaahi kadabtum jeen kijibo jeen kijibdan jeen wallaahi yoona rasuulatti nimne jeen salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ammaan deeme rasuulatti imaami rasuulatti gartee gizeenii dhaquu rasuula duruu aayannitti buute ergamaan rabbii dhufee gaafate aboo maaliif akkas jettanii jeen dhufee gaafate hay maaliif akkas jettan sahabaatiyyaan gara guddatan kijiboodha sahabaatiyya takibduu agartanii isaanii lola dheeysuu agartanii akkamiin waan akkanaa jettan qaaluu waan jaan innamaa kunnaa naquudu wa nal'ab barnuti gartee haasa'umaaf jennee barnuti haasa'uma gartee namni aanuu dhaggeeffatuuf namni kun sheernuu godhee itti beekamumaaf bar viiwii harkachuu fi maallaqatti nyaachuu fi akkammaa kana nagartooti innamaa kunnaa naquudu haada yaquudu khawdan haasawa seenuu gartee wa nal'ab bartabumaaf jennee yaanuuna annahum qaaluu
من اللسان الربان جنة ملينوت وليس من قلب قلبي تينيان برنو تنجال النسابات الرب ما نجي الرب ثاني تيفي قلبين تينيا في الرب نغنيا ماچين غوني جوجران قلبي تينيا نجالنا الرب ما نغرتي إسان الرب كز جننوتي الرب ما كينيا جمالينوتي قلبي ران جنة شوف بالله عليك ويتو مثلا رب سبحانه وتعالى قرآن أبو سيوان جن قل أبي الله لقيت فدا جرخين قل جين رب سبحانه وتعالى قل جين يا رجماعة يديم تلك جين أبي الله أبو ربي في وآياته آية ربيت ورسوله إرجما ربيت كنتم تستهزئون إيشنا قوتني لا إسان صحابة غير قدة جاني دبتن إسان صحابة دا كجيبو جاني دبتن لم إسان صحابة داني جيادة ديسان جاني دبتن إمو ربي مالجين قل أبي الله قل جين أبي الله ربيت وآياته آية ربيت ورسوله إرجما ربيت كنتم تستهزئون إيشنا قوتني هيا دبوتش بود مال تجر لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم أكجروا كفر سيس توكيتشا غرتي يردي دي مالي صاحبتي توكيتشا يردي دي قفا جلابه قد كفرتم بعد إيمانكم جين مجلس قوتو كفر سيس ربي بهذه الكلمة جتش خنان مال جت دوبا جرخين مال جنة دوبا فلورك يغرتي واين انجو تنين النمهمد يا ورا فلورا باتي ديم يقدم قومه فروني بئس الورد المورود ابن ربي سبحانه وتعالى يقدم قومه أمة إساء دورة ديما غرتي كفري إبدت غرتي إساء نوف غافك يا ما غرتي جل ديما فلوري جل ديم يقدم قومه أمة إساء دورة ديما جل ديما نسان يا ورا فلورا في جلاكم يا ورا فلورا في جلاكم بالله عليكم ورئيس جلا خنرا مسؤول أنت مسؤول إرّا غافتماتي وانا تتياسو يتما وان كان تياسو يتا إرّا غافتم تسي فكاتي فلورا بأتني ديم نخنا يو هكت دبن بالله عليك ستسأل أمام رب العالمين إذا كانت كلمة من سخط الله تهوي به هذه المسافات قبل يسو فحكم الله عليهم بالكفر ربي مرتي سان الرجل كفري قد كفرتم بعد إيمانكم جي ربي بعد أن كانوا مؤمنين درا مؤمن أبر جري قد كفرتم بعد إيمانكم إيجا إيمان ربودا كفرتن لا لدو وجعل هذا الكلام الذي خرج منهم جتشي سان الرابي خنا وهذا الذنب صادر منهم للقراء قراء قرتي صحابة أنا كرجان جعله سبا له ولرسوله ربنا الربسو آية ربي الربسو رسولك الربسو الديبس ربي سبحانه وتعالى بالله عليك لا إسلام وطنا وزيري ابنه إسلام ما كنا تكنا تكنا ما رينا مقوت يا أخي إسلام ما في نمتي جوادبته الدباس بالله عليك ديوزن تين قوان تين إسلام ما في نمتي الدباس إسلام ما نمتي نما الرسول رابريا إسلام ما نما خطا أوفر رابريا إسلام ما نما شني أوفر رابريا إسلام ما شني أوفر نايته إيه نعم قالوا جرا بري اسلام ما كل وسو اسلام ما كيسين جتوت قرانا في حديثتي وسو كبرنت تدليني ازرا متى غير راخاسي تدلغو جرا تدلغو تنجرو كاسلام ما جت سلا غرتي جبان ازرا ايقوتك परसेंटी तक कल्ला मगरते कबन्ने दो देमु तंजिरू وان اسلام ما نجت خنا دوبا غرتي نمتي غزي دلنه اسلام ما رفسا غزي دلنه ان يسوع فرد جا هذا كله مصيبه ميرا حسابي جولي اسغبا غرتي مسلمه يفغوتي مقام محمد ادم في يوسف في ادم ماري بافته
nama arrabsu islaamummaan irraa bari'a. Isa harkeetiin islaamummaa jibbeen, isa harkeetiin maarree godheen tun fudhatama sirraan qabdu billaalee fudhataman qabdu. Ka asirraa nama arrabsu adaban qabu leeysa indoo adab suul adab. Fedhuu lamaa arrabsaa, fedhuu maal arrabsaa, fedhuu kitaaba rabbii arrabsaa, fedhuu shanyii namaa arrabsaa kuni gartee masmara islaamummaa keessa hin jiru. Kuni fiifuu halaaka keessa jira. Kuni fiifuu halaaka keessa jira. قل أبي الله أبو ربي في وآياتي آية ربي ورسولي أرجما ربي كنتم تستهزئون كشنا قوتني أو ربي جيتي في الأور أركض شراف ربي في رسوله في آية ربي كشنا قوتا إسلام ما تكنا إسلام ما ردا إسلام ما نكرتاته يا أخي دي سفر تيتم أوف والله أنا ما قرت تساق بتيغ إسلام ما إذن فكيسين بدو مساخو بتي وفتو الرويا بيخ الرويا إسلام ما ران دبني خاولا ما يران دبني سيقول كصحابة ران دبني خلم تكون ران دبني انتو ينا ما قال ولا تغتروا بحلم الله إن دقمنا يا جرخين ربي سبحانه وتعالى جرجري نكتاتو دبو وانا سرنا ما عرفسن أسرتي قرتي صحابة عرفسن دين ربي عرفسن خنا ويتمسر ربي سبحانه وتعالى وصوب دين نتبوسه لما برات له إلام شيسه نقولا تنجرجر ربي فإن الله يملي للظالمين ظالما بودانس والخائنين خائنة والفاجرين والعاقين والقاطعين لأرحام والرحيم مروس يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم أي شيء غرك مالت ما كان سيدك يا المنما ما الذي جعلك تغتر ما كانت دقمت وترتكب المعاصي دي لي ما كانت دليت ما كانت قباتي قرتي جاي نومتي كانت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم قال عمر بن الخطاب وانجي جهلي أكا قرتي رب أكانت دقمي كماليته وايدو كالهاكت واني قولي جهلي يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما الذي جعلك تغتر وترتكب المعاصي ما كانت دقمت ما كانت بديدة ليدي يا المنما مالتو كان قرينان ولا لما جي عمر بن الخطاب ابن قيم الجوزي وانجي وها أفري كان يسقر تكفى جهلي لما فا حوالو بوزات فرينا لبوزا ولا لما تك فرينا لبوزا صدفا شيطانا أفرفا النفس أمارة بالسوء وأفرنكنا والله وأنا أفرنكنا نتبت ورا سوشيال ميديا وأنا أفرنكنا نتبت وأنا أفرنكنا رايو بلسنتين ركو جهلي ولا لمارة هوا لبو جل ديمو ففتي لبو جل ديمو را شيطان جل ديمو را نفسية بدين نما يجرى يو ولا بنتين أدوي أفرنتنا را ولا بتي بالله عليك متى خير رخاسي ربي قرتي وان أفرنتنا را ولا بتي ربي نواقول ولا لما هوا لبو شيطان في النفس الأمارة بالسوء سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.